السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. زي ما انتم شايفين كده، انا خلصت صور الفيديو اللي قبل ده ودخلت لقيت الجريمة دي. الاتنين اتكسروا. ولادي بالذات البنوتة الصغيرة اللي عندي هي اللي كسرتهم. ربنا يصلح حالها يعني ويهديها يا رب. لا، اول ما في قناتي اشتركوا فيها وفعلوا الجرس واعملوا لايك وشير ويا ريت يعني تعملوا لايك لو الفيديو عجبكم وتقولوا لي رأيكم تحت في الكومنتات. بصوا بقى، انا ان شاء الله يعني ان شاء الله اصلحه، وهقول لكم ازاي بدل احنا بنشتري روموتات كتير يعني. فهقول لكم ازاي نحافظ على الريموت وازاي نصلحه. بصوا هو كده، هما دول 2 ريموت. انا جمعت كل يعني الاشلاء بتاعتهم، ده لوحده وده لوحده. هناخد ده بتاع ده. انا مش لاقيه بقيته اصلا، اللي زي دي مش لاقياها، لما الاقيها هصلحه. نيجي بقى نصلح ده كده. اول حاجه هنمسح البوردة دي كويس جدا عشان زمانها اتطربت ووقعوا عليها حاجات اصلا. مسحها كويس. واهم حاجه في الريموت كله اللمبه دي هي اللي بتبعت الاشاره، من غيرها الريموت ما يشتغلش، ولازم دي تكون باينه. بصوا هنحتاج شكرتون وامير وطبعا الحجاره. بسم الله. ركب دي على دي، ركب كل الاجزاء المكسوره. بصوا ده مكان اللمبه بتدخل هنا عشان ما تتكسرش. يعني الريموت عنده يتكسر يحاول يجمع الاجزاء كلها ويلزق. هو حاليا مش عارفه اجيب ريموت جديد، وانا عارفه لو جبت ريموت جديد دلوقتي هيتكسر اساسا يعني. بصوا دي بقى تحطي هنا، نحطهم على بعض كده ونلزق بالامير. هلزق بقى واوريكم بقى شكله عامل ازاي، ونكمل ونشوف هيشتغل ولا لا. استنوني. بصوا عشان اللي مش عارف هيلزق ازاي، هنحط الامير على الحتت المتكسره دي ونركب بقى الجزء. فانا عشان التصوير مش عارفه اعملها قدامكم، انا هحط هنا واحط القطعه دي وبعدين القطعه دي تحت والقطعه دي فوق. هلزقهم ونرجع تاني. بصوا هنا لزقنا القطعه دي، لزقت اهي، بيلزق على طول. نكمل بقى. تمام كده. انا عايزه المعنى دي، انا عايزه المعنى دي، انا عايزه. بصوا هنا بعد ما لزقته، هو ما اتلزقش قوي لانه في حتت مكسوره مش موجوده، مش لاقياها اصلا، بس هو كويس يعني لحد ما نجيب واحد جديد. بصوا يعني ما توقفوش حياتكم على حد على حاجه يعني لو ريموت اتكسر بقى ما تقعدوش قافلين التلفزيون علشان على ما تجيبوا ريموت جديد. يعني احنا دلوقتي بالليل، هما كسرينه من بعد العصر كده، ف مش عارفين بقى حد هيبقى فاتح بكره ولا لا. ممكن الريموت يتكسر في اي وقت وانتي مش هتعرفي تجيبي ريموت جديد. اهم حاجه بس وانتوا بتصلحي الريموت تاخدي بالك من اللمبه دي تبقى مظبوطه كده.
ودول يبقوا مظبوطين قدام بعض. هنجرب الحجارة، نحط الحجارة هو كده تمام بقى. بصوا انا هلف ايه عشان اخليه متين، ولما الامير اللي فيه ينشف شوية هحط عليه شيكرتون. بصي هتلفي شيكرتون داير ما يدور، وانتي بتلفي تشدي. انا مش عارفة اعمل برضو عشان التصوير. بصوا هعمله بقى ووريكوا شكله في الاخر. بصوا خلاص كده عملته كله داير ما يدور، خلاص رجع كأنه جديد خالص. لازم بقى نفتح مكان للكاميرا، وخلاص كده بقى خلصنا. هنجربه بس مع بعض. هفتح مكان للكاميرا بقى. بصوا هنا فتحنا مكان لللمبة، معلش يا مش الكاميرا اتلخبط. بصوا فتحنا مكان هنا لللمبة، دي الإشارة اللي بتوصل للتلفزيون. تعال بقى نجربه، هنجربه حالا اهو. اضغطي على أي زرار للكاميرا، شايفين؟ مش باين قوي. بصوا انا هنا قفلت الفلاش عشان الفلاش ما كانش مبين اللي هو شغال. بصوا الاشاره دي، هو كده شغال خلاص. بصوا كده خلاص اشتغل وبقى تمام. اي مشكله هتلاقي لها حل في الدنيا، اي حاجه هتلاقي لها اي فكره، اي حاجه بايظه هتصلحيها، اي حاجه مكسوره هتصلحيها. المهم تفكري وتشغلي دماغك، هتعرفي تحلي اي حاجه تقف عليكي. اي حاجه صعبه، مفيش حاجه صعبه ابدا. ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس، ومستنيه تعليقاتكم تحت الفيديو. كل سنه وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.